بسم الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى لم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى فأما اليتيم
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله